باليوم الأول تغدينا بطرابزون وانتقلنا لأوزنغول. الطريق بتاخد ساعة ونص تقريبا ومريحة وواضحة. اخترنا هوتيل يكون بعيد عن البحيرة كيلو عشان نتفادى الأزمة حوالين منطقة البحيرة. هلا وصلنا على أوزنغول واستلمنا الغرفة. احنا نزلنا بهوتيل اسمه جوبليك هوتيل أوزنغول. الهوتيل عبارة عن زي الأكواخ كله خشب. وصراحة it's really nice يعني لحد الآن مبهر. وخليني أفرجيكم الإطلالة من برا. هاي الإطلالة اللطيفة جدا، ومن هاي الجهة الآخر راح تكون البحيرة. طلعنا من هوتيل باتجاه البحيرة، تفاجأنا وانبهرنا بجمالها اللي الصور مستحيل تاخده. حواليها مليان أكشاك بتبيع أكل وهدايا، في كمان مدينة ملاهي للي معهم أطفال. بالنسبة للصفة فمليانة باركينجز بتقدر تدفع وتصف قد ما بدك، أو في حل تاني حوالين مدينة الملاهي والمحلات تقدر تصف ببلاش. عم نطلع على درج بيودي على لوك اوت بوينت. هذا المبدأ الفيو المبدئي أخيرا للوك اوت بوينت، وخلينا نشوف إذا فعلا تستاهل الأفرت ولا لأ. مليان مطاعم حوالين البحيرة بتقدر تحضر الغروب فيها وتسمع أذان المغرب. احنا تعشينا بدوغا موتيل وأكلنا بيدا. أحسن شي تاني يوم الصبح تصحوا بكير تستمتعوا بجمال البحيرة من الساعة 7. الدنيا بتكون هدوء، والصبح الغيوم ما بتكون مغطية رؤوس الجبال، فالمنظر بيكون مهيب زي ما انتم شايفين بالصورة. البادلينج ثرو ذا ليك بأوزنغول 50 ليرة على المركب. طبعا المركب انتم عارفين بوسع 4 أشخاص. من أحلى التجارب، ولازم ديفنتلي لما تيجوا على أوزنغول تعملوها وتستمتعوا. وعشان ناخد صورة طرابزون اللي بتشوفوها بالدعايات رحنا لكافيه ديدلي، بعدين مشينا لفوق شوي عشان ناخد صورة أعلى. الوصول للكافيهات اللي فوق بالسيارة مش سهل لأنه الطريق ترابية وضيقة. وإحنا بكافيه فوق كمان اسمه ديدلي كافيه. كنا قاعدين هيك على أوزنغول، طلعنا من الشباك لقينا ست قاعدة بتعمل جزلمة في البيت، تفضل الله، ونادينا عليها وكانت بتصلي، وهلا خلص الصلاة ونازلة تعملنا جزلمة. من أحلى الصدف اللي صارت معانا إنه إحنا صح لنا ناكل جزلمة من تحت الإيدين النورية. زي ما انتم شايفين بترق العجين بمرقين، واحد رفيع وواحد خميل، وأحلى شي إنها خلتني كمان أرق معاها. هلا بعدين بعد ما خلصنا الرق حطت نوعين جبنة، قطع صغيرة من جبنة الماعز وكمان جبنة مشلشلة تركية. بتحط عليها شوية زيت، بعدين بتطويها نص دائرة، بتلزق الأطراف، بعدين بتحطها على الصاج، بتحط عليها شوية زيت وبتضل تقلبها. وزي ما انتم شايفين هاي النتيجة النهائية. عافية طلسم. نمشي بالسوق القديم هدول اشتريت زيهم اللي هي الهدباند التراديشنال تبعتهم، الهدباند تبعتهم والشنات الحلوة. وهاي هي أبريق الشاي التقليدية تاعتهم. طبعا هم بيخمروا الشاي عشان هيك انتو شايفين طبقين من الأبريق. وهاي هي الأواني اللي بيضيفوا فيها مكعبات السكر مع الشاي. ولازم تزوروه وتدوقوا من عنده حافظ أحمد ذاته، من أشهر محلات الحلو بأوزنغول وطرابزون. أنا بأنها أوزنغول مشهورة بالسمك المرقط، فلازم بس تيجوا عليها انكم تجربوا السمك. يعني في اكثر من طريقه بيعملوها اياه، في سمك مشوي، في مدهون بالزبده، وفي كمان بالفخار عليه صلصه او جبنه، صلصه بندوره جبنه. فاحنا على كل حال طلبنا بس سمك مشوي وبالزبده، رحنا مطعم اسمه جروم، ف ان شاء الله تكون تجربه جيده. السمك كان كتير زاكي وبنصحكم فيه. انا بفضل سمك البحيرات لانه اخف زنخه. تابعونا بالفيديو الجاي عن ايدر وعن تفاصيل كاملة كيف تخططوا لرحلة طرابزون من ناحية تكاليف وطيران.